الصراحه البنات، انا هاد اليوتيوب هذا ما كنت عارفه فيه لا فلوس لا والو، ما كنت عارفه فيه لا ادسنس، ما كنت عارفه فيه واش كيديروا فيه الاشارات، ما كنت عارفه فيه واش كيربحوا فيه الفلوس. ما كنتش عارفه هاد الشيء نهائيا. ما كنتش عارفه نهائيا. اللي كنت عارفه انني بغيت ندير فيديوهات هوايه ونبارطاجيهم وفقط، يعني ما كنتش عارفه فيه فلوس ولا شي حاجه. انا كنطلق سلميه. لا البنات، هذه ما هضرتيش. يا ستي غادي ما هضرتيش، غادي ما هضرتش نزيهه من طبيعه الحال. انا انسانه كان واقعيه، كنجي الصراحه كنقول داكشي اللي كاين. هادو بعض اليوتيوبرز اللي انايا من ضمن بزاف الناس اللي تفرجوا على فيديوهات ديال الربح، واش نيت فيه الربح وهذه وهذيك وسميتو. كاينين بعض منهم دائما ديك اللعبه ديال ماني كنت عارفاش، ما كان على باليش، خدروني ديك اللعبه ديال خدروني، يعني اش كنقول لكم، ما على باليش، ما فراسيش. اصلا اليوتيوب، اي يوتيوب ولا اي ابليكاسيون اخرى ولا اي موقع اجتماعي اخر، راه كيرسل لك لي كونديسيون، كيرسل لك دي زيمايل، كيوريك بزاف د الحوايج اللي واخا ما تكونيش انت عارفهم، هو كيرسلهم لك باش يعرفك عليه. ما يمكنش تجي وحده تقول لي ما كنتش عارفه ان ممكن مونيتيزي، ممكن هذه. يقدر يكونوا شي وحدين ما عارفينش، ولكن اللي كيزيدوا فيه كيقول لك انا اللي ما كنت عارفاش كنلوح. راه باش تمونطي فيديو وباش ديري المونتاج وباش تصوري، راه خاصك لي وحق الله العلي العظيم. راه اش غنقول لكم، راه خاصو الخدمه بزاف. باش زعما انت ديري لي خدمه ديال 8 تسويع في فيديو باش غير هوايه ديالك، ما تدخلش ليا العقل ديالي. خصوصا انايا بلي وليت كنخدم الفيديوهات وداكشي، راه فيهم تماره والله، حتى فيهم الخدمه. المونتاج كتبقاي تسهري، كياخذ لك من وقتك. خاصك تصوري فيديو، تقدري تصوري فيه يومين لقطات، خاصكم هذيك اللقطات تجمعيهم، خاصهم ما يهربوش لك. بعض المرات تقدري تكوني كتقولي صورتي وانت راه ما صورتي حتى شي حاجه. المهم البنات، انا انايا كيف تعودتوا عليا في قناتي، ما كاين غير شرح ملح وما كاين غير سميتو. اللي عجبته مرحبا، واللي كيبان ليه سميتو شغلو هذاك. المهم علينا، انا غنبدا لكم انا كيفاش بديت اليوتيوب. انايا كما قلت لكم، هذه المدينه هذه عاد راحله ليها، يعني يلا راحله ليها شي عام. علاش؟ لان الزوج ديالي الحمد لله، غادي نجيكم على الهضره. الناس اللي تيقولوا انايا كنعطيه انا اللي كنصرف عليه، وانا اللي عاطيه، زعما انا اللي كنصرف عليه، يعني انا اللي كنصرف على حمزه. المهم تحولنا لهاد المدينه هذه. المهم هاد المدينه هذه فيها العرب ماشي بزاف، والبلاصه اللي سكنت فيها انايا الحمد لله كنت في بارتمون، كنا خدينا دار دابا، يعني ما فوقنا لا جيران ما تحتنا ما والو، يعني بوحدنا. وانا كما كنقول لكم ما عنديش صحابات نهائيا، يعني ما عندي لا مع من نخرج شنو. قنات في الدار. وميم طون ما نكذبش عليكم، فكرت ندير اليوتيوب، ولكن ماشي غير زعما باش نخرج من ديك القنطه وسميتو. بغيت نخرج من القنطه وميم طون ندخل لينا شي صريف. ما نقولوش لا. علاش؟ عندي انا عائلتي تبارك الله، راكم شفتوا كلشي على عينيكم، عائلتي محتاجاني، عندي وليداتي محتاجيني. حمزه المهم غادي نهضر على حمزه في الفيديو، بنحاول كلشي نعطيه لكم بلي بروف، يعني نخدم ندير فيديوهات اللي هما يعجبوني، اللي هما كيعبروا على الشخصيه ديالي، اللي هما انا كنبين لكم كيما كان، يعني كيف داكشي اللي كان كنبين لكم. ما كنبقاش نبرزط راسي ونشري. علاش لحسن لاش غنشري ونبدا زعما نبين لكم هذا باش انايا نقول، باش نبين الناس راه انني عايشه في الخير والخمير وبرجوازي. داكشي ما تيهمنيش انا. هذاكشي انا ندير فيديو كان كيعجبني هذاك الفيديو. بعض المرات انا الفيديو دي خصوصا السكيتشات تيعجبوني، السكيتشات ديالي والله الا كيعجبوني، يعني كنبقى نتفرج فيهم كنبقى نضحك. يعني شي حوايج كنبارطاجيها معكم اللي حنايا عايشينها، اللي حنايا اللي انا والزوج ديالي اللي تقدر اللي حنايا كنعيشوها، وكنحاول نبارطاجيها معكم باش نعطيكم طاقه ايجابيه. وميم طون تعرفت على ناس بزاف، وصراحه حياتي من بعد ما كنت والله الا واخا الزوج ديالي كاين في حياتي، ولادي وهذا راه مدرسه، الدار مدرسه، ما كنعرف حد هنا، ما حتى شي حاجه. كيف هنا كيف كنت في المدينه اللي قبل منها 8 سنين هذه، يعني ما كانش عندي واحد سميتو، ما قدرش نتاقلم مع بزاف الناس هنايا على حسب العقليه ديالهم، ماشي بنفس ديال البلاد، يعني ماشي نفس العقليه ديال البلاد. هنا الناس عقليتهم مختلفه، واخا عرب واخا مسلمين كيفكروا واحد النمط اللي انا ما كنفكرش فيه. يعني باقي عندي النمط شويه ديال البلاد، باقي عندي الدنيا هانيه، باقي عندي يعني نشري حاجه رخيصه عادي، يعني ما كنتحرش مثلا من حاجه رخيصه، ولا غمس مثلا في طبسيل ولا شنو. حنايا 6 ولا 7 عندنا الدنيا هانيه. انا بالنسبه لي عندي الدنيا هانيه. مهم ما علينا. بلي فكرت ندير قناه قلت لحمزه. حمزه صراحه ماشي ما عجبوش الحال، ولكن ما عرفت علاش. يعني خايف تاخذ ليا الوقت وداكشي، وفعلا داكشي اللي غيوقع. باللي فتحت قناه ماشي نسهل، خاصك 4000 ساعه، خاصك 1000 ابوني. انا ما كنعرف حتى حد
القناه وداكشي فتحتها ورسلت ليه ميساج في الواتساب قلت ليه راه حمزه راني فتحت قناه وهذه بقى كيضحك يعني مادام جاب فيها. ولكن هاد القناه هذه باللي يلاه كتفتحيها ما كتعرفيش الناس، يعني لي زابوني من بغا يجيو. انا ما عندي فيسبوك، يعني ما عنديش فيسبوك وعندي الناس غندخل غنداك يلاه تهجموا عليا وداكشي. ما عنديش فيسبوك. عندي فيسبوك فيه حتى التصويره ديالي ما كنبارطاجي فيه والو، كنقرا فيه غير اخبار راكم عارفين ديال المغرب وداكشي، الاغلبيه الاخبار ديال المغرب وهذا سميتو فقط، يعني ما كنبارطاجي فيه والو. حتى الانستغرام راه عاد درت القناه، يعني ما عنديش لي زابوني كيف كاع الناس. جي عندي جي عندك وداكشي باش نكونوا واضحين. يعني في الاول ماشي شي وحده انايا معروفه كي درت لا قناه جاو الناس هجموا عليا، راه ما كاينش داكشي. يعني راه كيف درت القناه وداكشي في الاول كنت اول فيديو درتو على كريم ديال التجاعيد هذا ديال اليدين، وكنت كنبين غير يديا. المهم تميت غادي شويه كنزعم على راجلي مره كنقول ليه نبغي نبان وداكشي، ما بغاش صراحه في الاول، بقيت عليه. ولكن واحد القضيه وقعت لي انني بلي يلاه درت القناه شربتني القناه، وليت كنخدم عليها. ماشي كنخدم عليها، وليت كنقلب على لي زابوني نضل النهار كله وانا نرسل في الميساجات جي عندي نجي عندك، زرعت لك ورده زرعت لك ما نعرف. راه هادشي اللي كاين. يعني هذه هي البدايه، يعني ماشي كي جيت انايا حطيت انا غادي نقول لكم فيديو اللي هو عرف على القناه ديالي. المهم علينا كنحط ماكولات، كنحط وصفات، ما كنتش كندير الفلوغات. ضروري من اللايفات باش ديري السوايع. الا ما كانوش اللايفات راه قعدتي تما. انايا راجلي كيجي يتغدى مع 12 الخدمه، دائما قبل ما ندير اليوتيوب كنوجد ليه الغداء، كنجلس انا وياه كنبقى حيت بعض المرات البنات كيتغداو في المدرسه ديالهم، داير لهم الحمد لله البيفي يقدروا يختاروا اي ماكله بغاو. المهم ما علينا، جاتني من الجنه والناس، يعني هما كيبغيو يتغداو تمايا. كندير غير الغداء انا وراجلي وسفيان. باللي كيجيب لي درت اليوتيوب ما بقاش كيحس هذيك الجلسه، كنجلس معاه كنتعاود معاه كنبقى نضحك انا وياه والو، ولا وجهي في التليفون. يعني دائما من 12 هو كيخصو يخرج مع الوحده، يعني كيوصل مع 12 وشي حاجه خصو مع الوحده خصو يمشي باش يبدا الخدمه ديالو، يرجع الخدمه ديالو لابخي ولا كيحسني بعيده عليه، كيرجع ثاني في العشيه بلي كيرجع بعيده عليه، يعني مقابله غير داك التليفون لي زابوني. خاصني ضروري اللايف، كنت كندير اللايف لا عليك من باللي كنعس بناتي مع 8، يعني مع 8 كنقول لها ندير ساعه ديال اللايف، كنقدلو في ساعه فكذا ساعه ديال اللايف. كان من ساعه كنولي جالسه ساعتين وانا كنهضر غير باش نزمع حتى انا السويع ديال ربع على ساعه. راه ما هذاش صعيبه، وسبت لي مشاكل كبيره مع الزوج ديالي، قال لي تبدلتي عليا وليتي مقابله غير التليفون مقابله غير اليوتيوب، اش بغيتي هادي ديك سميتو. انا بلي وليت كنشوف في الزوج ديالي ولا بغى يمشي من يدي، ماشي بغى يمشي من يدي، حسيت به بحال تبدل عليا، وليت انا بحال تبدلت عليه، وليت ما عطيتش الاهتمام كيف الاول. وفعلا ما بقاش نفس الاهتمام كيف الاول. يعني ما كنت بروغرامي راسي، وبغيت غير القناه ديالي انايا تجيب ديك 4000 ساعه وداك الشيء وسميتو. المهم علينا صافي بلي وقع هكا، كنا نحبس القناه. حبست القناه 3 شهور البنات، اقسم لكم يمينا 3 شهور اللي حبستها. الناس اللي بداو معايا في الاولين راهم عارفين هاد القضيه. 3 شهور ما درت لا فيديو لا والو، حيدت درتها بحال درتها بريفي. هذيك القناه ما بقاش كتبان، حيدت الصوره ديالي اللي كتشوفوا دابا راه هي نيت باقا نفسها، درت صوره ديال ورده ولا ما نعرف. صافي 3 شهور انا قلت راجلي هو الاول ما عندي ما ندير بالقناه، لان خدت لي الوقت والسويع صعيبه عليا، وهذه اللي زابوني ساهلين مي السويع صعاب. ديك 4000 ساعه كانت صعيبه بزاف. المهم ما علينا دازت 3 شهور تاني جاني سميتو انني خصني ندير القناه. تاني رجعت لي الفكره انني ندير القناه، خصني نرجع داكشي. بقيت على حمزه قلت لي شوف هاد المره ما نديرش بحال الاول، ما نبقاش جالسه في اللايف حتى ما نعرف شنو ونبقى مقابله غير التليفون. هاد المره غادي نحترم، يعني هاد المره غنبروغرامي راسي بلا ما تخافوا داكشي. قال لي هادي سميتو بقيت عليها. راكم عارفين المره بلي كتدير شي فكره في راسها كتوصلها للراجل، يعني كتبقى تحلون. المهم كتبقى راكم عارفين الهضره في راسكم البنات، راكم عارفين بلا ما نبقاش نشرح لكم. يعني كتحاول توصل. وفعلا باللي رجعت اول رجعت بها بواحد الخبزه راها باقا في خبزه معمره في سميتو، راها باقا في القناه. يعني غادي تشوفوا ما بين الفرق بين هذيك الخبزه والفيديو اللي تحت منها 3 شهور. باش قطعت الفيديوهات، ما بقيت كندير لا فيديوهات لا والو، خرجت انا من اليوتيوب كاع نسيت الموضوع. هذيك الخبزه درتها خبزه معمره ولا ما نعرف. المهم زوينه هذيك الخبزه، تندير ونعاودها لكم ان شاء الله لانها ما كتشافش دابا. المهم ما علينا، باللي رجعت اليوتيوب رجعت بشكل اخر. ما بقيتش على التليفون، يعني بلي كيجي مع 12 صافي التليفون كنحطو. اللايف كندير نهار ونهار لا، كنحترم هذيك الساعه صافي.
والحمد لله عرفتوا تصوروا يعني من نوفمبر حتى رمضان عاد القناه ديالي تقبلات لانني الحمد لله الفيديو واحد الفيديو طلع وراه درتو في البريفي لانني قناتي مبغيتش نديرها غير الفلوق وحياتي الخاصه ديالي انايا، مبغيتش نهضر فيها شي موضوع. تبارك الله واحد الفيديو راه وصل ليا نص مليون ديال المشاهده، ومع ذلك درتو بريفي. هذاك هو اللي طلع لي القناه ديالي، هذاك هو اللي جاب لي السويع. كان طالع في الطوندوس وهضرت انا على الموضوع، راه عارفين اختكم بلي كطلع في شي كنهضر في شي موضوع صافي كنتنيرفا سميتو. الحمد لله الناس عجبهم هذاك الفيديو، هذاك طلع ليا السويع تكملوا صافي ومشات للمراجعه. يعني حتى رمضان البنات عاد تقبلت لي القناه ديالي. يعني انا راه ماشي منين تا وانا كنتخلص من اليوتيوب، راه يلاه من رمضان حتى لهنايا عاد بدينا الحمد لله بشويه بشويه. بالنسبه لليوتيوب الناس اللي باغيين يعرفوا واش فيه الصرف ولا ما فيهش الصرف، اليوتيوب فيه الفلوس ولكن خاصك تكون عندك المشاهدات والطول ديال المشاهدات. ماشي واحد عاد دخل وقال بسم الله الرحمن الرحيم وخرج من الفيديو ديالك ما كملوش ولا ما تفرجش فيه. راه ممكن تشوفي واحد الفيديو مثلا فيه 200 الف مشاهده والناس اللي دخلوا تفرجوا غير في واحد دقيقه ولا جات ولا جات، يعني هذيك دقيقه ولا جات راه ما حتى شي حاجه قدام ان الفيديو فيه 20 دقيقه. فهمتوني؟ يعني على حسب المده شحال جلس هذاك الشخص. ممكن تشوفوا مثلا فيديو فيه 200 الف مشاهده وفيديو فيه 50 الف مشاهده، ولكن هذوك الناس ديال 50 الف مشاهده 40 الف واحد فيهم شاف النص ديال الفيديو، هذاك تربحي منه اكثر من هذاك اللي فيه بزاف ديال المشاهدات وكلشي، ولكن غير كليكاو الناس ما عجبهمش الفيديو خرجوا. يعني ما عجبهمش الفيديو خرجوا. ولا بعض المرات الناس كاين اللي كيدير تيترات كذابه، يعني كيدخل يقول لك اجي شوفي لقد ضربت انا وراجلي ولا شنو، بلي كتدخلي ما كتلقاي لا مضاربه لا والو، انت جايه باغا تتفرجي ما كتلقاي والو صافي. هذيك السيده ما كتبقاي تدخلي عندها كتعرفيها كذابه، يعني كتكذب في العناوين ولا سيد ولا ما نعرف. مهم كتدخلي ولكن الناس ما كيلقاوش داكشي كيخرجوا دغيا، ولا ما ولاو كيوليو كيدخلوا ليها مثلا الفيديو كيخرجوا دغيا لان ما كيتفرجوش لواحد المده طويله. الربح كيكون على حسب المشاهده، يعني على حسب الطول ديال المشاهده، واش جلس لك دقيقه ولا 6 دقائق ولا 5 دقائق. الناس اللي اليوتيوب كيعطيك شحال جلسوا لك الناس في الفيديو، شحال تفرجوا لك فيه وشحال ما تفرجوش لك فيه. فهمتوني؟ هذه هي اللي كتربح من اليوتيوب. وغالبا باللي كتجيبي تبارك الله من 100,000 الفوق كل فيديو فيه الخلاص مزيان. يعني تقدري تخلصي منه كراك، تقدري تعيشي منه، تاكلي منه بخير، ولكن ماشي زعما ديري منه لاباس لاباس لاباس، خصوصا الا كنتي في اوروبا. علاش البنات؟ اول حاجه انا هي بلي درت اليوتيوب وبداو كيخلصوني من رمضان لهنايا، كانت عندي واحد البريم داكتيفيتي. هاد البريم داكتيفيتي كنت كنشدها على حساب راجلي. علاش؟ لان راجلي مرسم ما كياخذ لا شوماج لا والو، كيخدم سيدي في هذه الخدمه ديالو. غادي نخلي لكم الفيديو ديديكاس للناس اللي كيتهموا الزوج ديالو انه ما خدامش وانا اللي خدام عليا. انا راجلي كشتو نقول ليه دابا نحيد اليوتيوب وكوني زغرت عنده الدنيا هانيه، يعني ماشي الحمد لله راجل يعني وبيض وتبارك الله، يخدم هنا ويخدم هنا ويخدم هنا وينوض علينا في 5 ديال الصباح و4 ديال الصباح ينوض يخدم ويجيب. هو عمره ما يتشكى ولا يقول لك زعما انا نخدم عليك ولا نخدم على بناتك ولا سميتو. راجل بمعنى الكلمه. شتي انا كون يقدر يعني لا قدر الله وقعت شي حاجه نفتخر انني نخدم على راجلي مثلا، ولا هو ما يقدرش يخدم والله يستر توقع شي حاجه ولا شنو، انا نكون في الجيش ديالو وانا نخدم وانا نعطيه وانا نتهلا فيه لانه يستاهل، لانه يستاهل ينوض في 4 الصباح ويخدم من الى ما زاد السويع من 4 هو فايق، و4:30 ولا 5 على حسب النهار اللي زيد فيه السويع. اللي ما يزيد السويع ما كيرجع حتى 5:30، ومع ذلك كيمشي يجيب البنات من المدرسه كيخرجوا مع 6. يعني غير باش تفهموا انا راجلي ما كيتسنى مني لا نعطيه ولا والو. هاد البريم داكتيفيتي نورمالمون كيعطيو ليه هو، ولكن مع انا الكونت الكاف عاطيهم النيميرو ديال البنكه ديالي، لان من الاول الفلوس ديال البنات وداكشي كيدوزو عندي. البريم داكتيفيتي كيدوز اوتوماتيكمون عندي، اوتوماتيكمون. يا ربي مال هاد السميه الكلمه بتخرج اوتوماتيكمون عندي. بلي كيدوز اوتوماتيكمون عندي البنات. هاد البريم داكتيفيتي حلو زوين، يعني ما ضربه فيه لا تماره لا والو، كتعطيه ليا الكاف. علاش؟ راجلي خدام، يعني ماشي السالير بس نقول لكم واو واحد الصالير واو كون ما تشوفوش وجهي في اليوتيوب. المهم الحمد لله يعني مخلصين به كرانا، واكلين به شاربين به، نخرجوا به نشريو به. يعني ما غنقدروش نشريو به لي مارك بيان سور، مي كنشريو به نقدروا نشريو لي مارك من السولد هادي نديبانيو به روسنا يعني سميتو. ولا كاف الحمد لله كتعطيني البريم داكتيفيتي، كيجي الكونت ديالي مع الفلوس ديال لي زالوكاسيون فاميليال ديال البنات
راكم عارفين لي زاليكاسيون فاميليال ديال البنات ربعات الدراري كتجيب 650 اورو، زائد البريم داكتيفيتي كانوا كيعطيونا 400 اورو، يعني شحال هي 1050 اورو. 1000 راه صالير هذا ديال سميتو عرفتي كتمشيها، راه ماشي هذوك الفلوس ديال البنات كنشدو من شنو، راه ضروري حويجات، ضروري خاصها تمشي حتى المدرسه، خرجات، راكم كنكرسلهم انا خرجات، كنديهم لي سونطر، كنخرجوا لي ريستورون، يعني ماشي كنشدهم وكنضربهم في الجيب ديالي داكشي، لا كندير بهم كاع داكشي، واللي شاطره كنتعاون بها. انا ماشي منو حيت راجلي خلى لي البريم داكتيفيتي وخلى لي سميتو لا نضربهم في الجيب ديالو، هو يدي يرضى مع داك السالير اللي شدو يخلص لينا به كرا وداكشي. لا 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 لا, لا. انا اصلا الفاكتورات كلهم كيدوزوا من الكونت ديالي، باقي داكشي كيف الديبار، كيف بلي كنت الراتي وداكشي بقى كلشي كيدوز من الكونت ديالي، واخا رحلت وداكشي كلشي كيدوز من الكونت ديالي، يعني ما عنديش مشكل، يعني كنتعاونوا مع بعضياتنا، ماشي كنقلب انايا غير نشد زعما حيتاش عطاني هذا فيديو شنو نسير ندس ونخبي عليه. لا لا, لا ما مخبي على راجلي والو، كيعرف كل شيء وصراحه الثقه التامه بيناتنا. مهم انا باللي خدمت في اليوتيوب، عارفين نتوما هنايا في فرنسا كلشي خاصك ديكلاريه، كلشي خاصو يديكلارا، يعني ماشي انت تدخلي سميتو، يعني هذيك 400 اورو طارت، ديك 400 اورو ديال البريم داكتيفيتي اللي كنعطي، راه انا والله الا بغيت نامبريمي لكم البريم داكتيفيتي وندرك سميتو نوريها لكم، طارت، ونقدر كاع ندير لها صوره ان شاء الله ونهبطها في المنتدى، ولكن نهبط غير هذيك القيطه وتشوفوا شحال كنشد. طارت علاش؟ لانك ملي كتبداي تخدمي صافي مكيبقاش يعطيك لا بريم داكتيفيتي، لانك صافي يعني فتي واحد البلافون ما كيعطيوكش مثلا هذيك 350 اورو حتى 400 اورو اللي كانت تجي في البريم داكتيفيتي. مهم البنات هذا مكان، يعني اللي بغيت نقول لكم انه الناس اللي باغا دير اليوتيوب ولا اللي باغا دير اليوتيوب فيه مدخول وفيه حوايج حتى هي فيه بوزيتيف وفيه نيجاتيف. حوايج نيجاتيف انك يجوك الناس كيلسعوك، كيقولوا لك شي هضره اللي تخليك تصيبي تخرجي لهم من التليفون، ولا يكرهوك كاع في حياتك، ولا سميتو خاص تكون عندك واحد الشخصيه اللي هي تحملي فيها هاد البشر. وتصوري وحده ما كتعرفيها، ما كتعرفيش درها، ما كتعرفي دركتها، كتجي عندك اما تدعي عليك ولا تدعي على ولادك، ولا تقول لك انت ربحتي على ظهرنا، انت عطيتيني انت نضرب على ظهرك، اش عطيتيني يا بنت عمي، اش عطيتيني من جيبك؟ ما عطيتيني والو. عجبك الفيديو غتفرجي فيه، ما عجبكش الله يعاون العونات، هذا مكان. ولا تجيك وحده تقول لك جالسين على الاولاد كتخلصوا من جيوبنا، الله يا بنيتي الله كون عليك انت شحال تخلصينا، بركه في فرنسا اللي داير هذا السيستم الكلشي. انت نيت براسك كنت طيحي في مشكل وما تبقي لا خدامه، انت راه راجلك راه فرنسا تهزك، حاجه عاديه نورمال، راكي عايشه في دوله ديمقراطيه ودايره قانون الفقير والغني والمتوسط وكلشي، ماشي غير نتوما اللي تعيشوا، راكي ما جالساش بنيتي في البلاد، غير انت اللي تعيشي والناس اللي تحت منك لا هذوك يموتوا. تبارك الله على فرنسا اللي دايره هذا القانون هذا ودايره هاد سميتو ودايره هاد السيستم هذا. السيستم هذا وبلا ما تقولي ما كنخدمش انا، راه كان اي حاجه شديتها خاصني نديرها، خاصني نديكلاريها للدوله، يعني ماشي سميتو، يعني ماشي نشدها ونديرها في جيبي وسميتو، لان لا عقوبك مشيتي. وزيدوا اي حاجه كتدخل الكونت كيعرفوا كلشي، يعني بلا ما يقدرش الواحد يخبي. هاد دوك واحد النسموات باقي حاتلين ليا، واخا ما بقاوش كثيرات بحال الاول، باقي حاتلين ليا مره كيجيو يقولوا احنا اللي كنعطيو خلصناك، ولادي شفتوهم بعين الرحمه ان شاء الله، خمسه وخميس في عينيكم. ولا قالها لي الدماغ ديالي نزيد حتى 10 الاولاد، يعني لا قالها لي انا الدماغ ديالي نزيد حتى 10 الاولاد ان شاء الله، وسيروا شربوا من البحر، يعني ماشي سوقكم وما تسوق. انا نقول لكم واحد القضيه بعدا، هاد النوع هذا ما كنهضرش مع المتابعين الاوفياء ديالي اللي عزيز عليهم انايا واللي كنحمق عليهم انايا، كنهضر على هاد المسامين اللي اصلا هما موجودين في اي بلاصه. نقول لك انا راه من النوع اللي ما كنتسوقش، يعني راه ماشي ما كنتسوقش، راه ماشي زعما تجي عندي انت تقولي لي مثلا انا كنت خدامه، انا شله خدامه راه كيطلع ليا الباترون الدم ولا شنو، الله يعاون، كنقول ربي غيسهل لي في حاجه اخرى صافي، يعني ماشي نقول لا نبدا نتمسكن عليكم ولا اختي وحسبي. المهم حسبي الله ونعم الوكيل، ونزيدك من الفوق، انا ما نسوقاش ليك، ما بغيتي تدخلي بسم الله، بغيتي تدخلي تبداي تسبي وتعايري في الوالدين وتقولي حنا ربحنا على ظهرك، اختي ما عندي ما ندير بك نتيا بالمشاهده ديالك وداكشي. انا بارك عليا غير الناس اللي انا عزيز عليهم كيتبعوني
وعجبهم داكشي المشتريات وداكشي وكيعجبهم داكشي اللي كنبارطاجي معاهم. هذا هو اللي كيهمني. راه ماشي انايا ندلل راسي على حساب انني يبقاو عندي لي فيو في اليوتيوب وتبقاي عندي اختي تتفرجي فيا. انا ماشي من داك النوع، انا ما كنتسوقش يعني ما عنديش هذاك. مشى اليوتيوب تجي خدمه اخرى ان شاء الله. يعني الدنيا هانيه هانيه هانيه. المهم البنات، اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للارباح ديال اليوتيوب، انا اول خلصتها كانت 700 اورو. كانت 700 اورو، ويعني بحال ربحت 300 اورو كما كنشد لكم، كما كنشد لا بريم داكتيفيتي ما بين 350 ل 400 اورو. كيعطيوها لك كل 3 شهور. الناس راه عارفينها هنا ديال فرنسا. الا كان شي واحد خدام وما عندوش الكونجي، ما عندوش لا شوماج لا والو، خدام، راه كيعطيو واحد النسبه، راه كيزيدوه. يعني راه ماشي، راه تبارك الله هذا هو السيستم زوين في فرنسا. يعني كيعطيوك واحد البريم داكتيفيتي كيشجعوك انك تبقى خدام. يعني بحال عطاوني 700 اورو اليوتيوب، يعني هذيك 700 اورو حيدي من هذيك 350 اورو، بحال ربحت 350 اورو. ولكن انا عجباتني. علاش؟ لانني صراحه ولات عندي شي حاجه كنديرها. كندير فيديوهات كيعجبوني. واخا راه المونتاج كياخذ وقت طويل. سميتو المونتاج كياخذ وقت طويل. كياخذ لك من صحتك، من سميتو، خصوصا انا تبارك الله 4 دراري زائد انني حامله. ومع ذلك كيعجبني نبارطاجي معكم فيديوهات. يعجبني عاجبني صراحه نمشي بعيد بالقناه ديالي. واللي عنده شي حلم ولا افكار ولا شي حاجه يتفضل يخدم عليها باش يحققها. واخا انا راه في البدايه، يعني يلا بادين. راه قلتها لكم البنات، راه من رمضان الى اليومنا هذا فقط عاد اختكم ولات تقرمم من اليوتيوب. يعني ماشي زعما عام ولا ما عرفت عام قديمه. راه غير دخلوا ابروبو ديال القناه ديالي وغادي مكتوبه امتى تقيدت انايا، امتى تقيدت في اليوتيوب. وكما قلت لكم قبل تقيدت راه ما كانوا عندي لا مشتركين لا والو. راه عاد حنايا كنا نديروا. ولكن الحمد لله واحد الحاجه نقولها لكم، عمرني يعني ما بارطاجاتني شي قناه كبيره ولا نبدا نقول لا قنوات كبيره طلبتهم وما بغاو من عندي الفلوس ولا شي حاجه نهائيا. خدمت على راسي، كنت نجيبها من هنا ندير من هنا، ندير فيديو من هنا. هذه اللايفات هذه تيسر الله. يعني حتى واحد ما بارطاجا ليا القناه ما سميتو ما عادي. يعني هذا مكان بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا اليوتيوب والسوايع. داكشي السوايع راه هادو هما المشكله ديال السوايع في اليوتيوب. الانسان خاصو شويه صبر ويدير واحد المحتوى اللي هو مقتنع به، اللي كيعبر على الشخصيه ديالو، يا طبخ يا فلوغ يا استفاده يا اي حاجه. المهم يدير شي حاجه اللي هو كيحبها كيبغيها. هذا هو المهم في اليوتيوب. واللي خدم بمصداقيه ويكون هو وما كيمثلش على الناس، راه ربي كيعاونه. وحتى المتلقي راه ماشي مكلخ. يعني حتى المتابعين اللي كيتابعونا راه سبحان الله راه الفيلين كيتواصل بيناتنا. يعني الفيلين كيتواصل بيناتنا. كيحس بك بنادم. يعني سبحان الله كتحسي بنادم واش هذا صادق ولا غير طالقه عليك. يعني سبحان الله انا بعدا ملي كنتفرج شي يوتيوبرز كنحس بان هاد الانسانه هذه صادقه وهضرتها كتدخل لي حتى انا متبعه يوتيوبرز وكتدخل لي القلب ديالي وكنحس بشي وحدين تاع كيمثلوا والله لا اله الا الله محمد رسول الله. يعني السيده طلقاها وصافي. يعني بلي كتكوني طلقاها الناس راه تيحسوا. المهم بالنسبه للبنات اللي سميتو اشنو درت باليوتيوب لحد الساعه، اشنو درت باليوتيوب هاد الشهور هادو اللي انا 5 شهور هادي اللي كنتخلص منهم من اليوتيوب. كنت قلت لكم في هذا الفيديو انني كنتمنى الوالد ديالي ندير ليه البير. هذاك البير اللي كيخرج الماء وكيسقي ليه الزيتون ديالو في واحد البلاصه كنسميوها حنا الغابه. يعني بعيده شويه من الدوار وداكشي. كتحتاج ضروري هذا الموتور هذا اللي كيخرج الماء كيخرج الماء كيسقي به الزيتون. لان عندنا الزيتون تمايا. ما قدرش نديروا ليه كله من عندي لانه كيحتاج على الاقل واحد 4 حتى 5 مليون. من الحمد لله عطيت واحد النسبه. خويا اللي في اسبانيا حتى هو عطى واحد النسبه. وخويا الاخر 5 كي ما عندوش الوراق حتى هو عطى واحد النسبه. يعني تشاركنا فيه بثلاثه باش باش الوالد حفار ودار سميتو ودار الموتور. والحمد لله دابا راه دار الموتور وداكشي وبقى لي غير يبني على هذاك سميتو. راه غتشوفوها دابا في الفيديو. غادي نخلي لكم الصور ديال الموتور عاد دار وفرحانه به امي وبا. البنات كنقدم لكم. المهم هذا علاء الدين ولد خويا. هو اللي بقى في الدار. يعني هو اللي بقى في الدار مونسهم. هذا هو البير البنات. هذا هو البير الموتور كنسميوه حنا عندنا اللي كيخرج الماء باش الناس يسقيو
الزيتون ديالهم، الاراضي ديالهم، داكشي اللي عندهم. الحمد لله الوالد ديالي يقدر يتحقق ليه الحلم ديالو ويديرو، راه كيخدم بالبوطه. المهم الحمد لله الحمد لله. ها الوالده والوالد هما هنايا غيبانوا ان شاء الله في الصوره فرحانين، فرحوا به. هذا الوالد هذه الوالده، وهذا هو البير، هذا هو البير اللي يسر فيه الله الحمد لله. بالنسبه للناس اللي كيقولوا تيتهموا الراجل ديالي معول عليا وداكشي، شوفوا انا الراجل ديالي كان من دوك الرعاوين اللي يقعدوا يعولوا عليا انايا، كون انا الاولى نترع عليه ونخرجوا للديريكت ما عندي ما ندير به، لانني صراحه انا من النوع اللي ماشي حيتاش خاص غير يكون راجل مبطل ليا في داري وصافي، زعما راني مرت الراجل وصافي. انا ما عنديش ديك الفكره. ليه يزوج بابانا حنا كاع. الراجل اللي هو راجل تحس به شلاغم، يعني راجل هذا مضارب عليك وخدام عليك مضارب، هذا الشيء كتحس به ما فيها باس واحد يتعاون معاه، وما فيها باس لا قدر الله ما تعرفاش يوقع لهذاك الراجل مثلا يمرض ولا شي حاجه وانت تخدم عليه الدنيا هانيه. انا نخدم عليه والله العلي العظيم، يعني راجلي انا والله يستر الله يحفظه ليا، مثلا وقعت لي شي حاجه ولا ما قدرتش نخدم وما تعرف الوقت اش كتجيب، انا نخدم عليه ونفتخر انني نخدم عليه. ولكن الحمد لله بصحيحته ينوض تبارك الله، سميتو ينوض تبارك الله يخدم ويدمر وداكشي. وغادي نخلي لكم حتى من كيخدم، غادي نخلي لكم لونتربريز اللي كيخدم فيها والنوع الخدمه اللي كيخدم في هذا الفيديو هذا. ولا البنات كما شفتوا معايا هذه هي الخدمه ديال الزوج ديالي. نورمالمون الزوج ديالي ماشي هذه هي الخدمه ديالو، كيصبغ بالبيستولي، مي كيصبغ الطوموبيلات. بحكم انه جا عندي المدينه انايا وتزوجنا وداكشي، المدينه اللي ساكنه فيها ماشي شي مدينه كبيره، ما لقاش فيها يصبغ الطوموبيلات، يعني لقى فيها يصبغ غير لي زونسين هذوك اللي شفتوهم. هذيك اللي شفتوها راه تاع الفارماسيان وقبل بها، يعني قبل بالخدمه، لان راجلي ماشي كان ساكن حدايا هنايا في سميتو، راكم عارفين قصه تعارفنا وداكشي، هو اللي جا عندي. مهم غير هاد ميساج لبعض الوحدينات اللي كيدخلوا كيبداو يلوحوا في السم. علاش نقول لكم انا اليوتيوب راه فيه شي وحدين مسمومين كيحاولوا ما امكن يسموك ويقدروا يدخلوك حتى في الديبرسيون، ولا ما كنتيش عندك واحد شخصيه قويه وما كديريش، والله يدخلوك حتى الديبرسيون بالكومونطيرات ديالهم والهضره ديالهم مسمومه. المهم انا ما مسوقاش ليهم صراحه، ما مسوقاش لكم لانكم غتدخلوا اكيد تفرجوا في هذا الفيديو. علاش ما مسوقاش لكم؟ لانني انا شفتكم حتى في الحياه العاديه، يعني ما على باليش، يعني ما على باليش، عارفه راسي شنو كنسوى وعارفه راجلي اش كيسوى. ماشي تجي شي وحده تبدا تكتب لي كومونتير كتصرفي عليه كديري عليه. مهم انت ما عارفاش حياتي، ما عارفه حتى شي حاجه. المهم ما علينا. البنات اللي باغيين يديروا اليوتيوب ولا باغا دير اي خدمه، البنات بزاف كيسولوا لي كي درتي نزهه خدمتي ولا نزيهه خدمتي في البنكو داكشي، راه غير دير تيتانوس البنات. راه اللي بغى شي حاجه راه خاصك تخدمي عليها تدمري عليها، ماشي تجلسي شاده راسك وجالسه كتسناي. نوضي اختي خدمي ديري تيتانوس، شري غير حوايج من الجوطيه وعاودي فيهم البيع. ديري في افيتو ولا كنتي في المغرب، ديري في بنكو ولا كنتي في فرنسا، ديري سميتو بيعي الجروبات ديال البيع والشراء، ما تبقاش دايرين جروبات ديال البيع والشراء. اي حاجه ديري. انا ان شاء الله غادي نشارك معاكم، نشري حاجه قديمه نغسل باباها نقادها نعاود فيها البيع، حتى هذه راها مزيانه. يوتيوب اللي بغيتي ديريه بارطاجي داكشي اللي كتبغي يعجبك فيه. كنتي تعرفي الطياب ديري الطياب، كنتي باغا ديري فلوغ ديري فلوغ، كنتي استفاده ديري طرز، ديري اي حاجه ديري، وبقيت ديري دائما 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 دائما. كيحتاج انك تحطي الفيديوهات بزاف في اليوتيوب. راه نقول لكم واحد القضيه، راه عندكم تصحابوا الفيديوهات القدام كيبقاو يجيبوا الفلوس، راه ما كيبقاو يجيبوا حتى شي حاجه. راه من بعد بلي كتولي راه مشاهده ديال 100,000 مشاهده في النهار ماشي بحال 100,000 مشاهده في الشهر، راه كاين فرق كبير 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 بزاف. واحد الحاجه اليوتيوب ماشي شي واحد الخدمه تعولي عليها، يعني ممكن شهر تربحي فيه وممكن شهر الاخر ما تربحي فيه حتى وزه. ماشي واحد الخدمه ستابل، يعني ماشي شي حاجه اللي ديريها وصافي لا صافي مضمون الربح ديالك. لا حطيتي فيديو راكي غادي تخلصي، ما حطيتيش راكي جلستي
يعني غير الفيديو كيتعدى واحد اليومين ولا غير 24 ساعه 24 ساعه ما كيبقى يدخل لك حتى شي حاجه، يعني ما شي حاجه بسيطه سنتيمات. اش غنقول لكم البنات، هذا مكان بكل صراحه. يعني اليوتيوب خاصك تدمري، خاصك تصبري، خاصك تصبري بالمعيور، تصبري السبان، تصبري الكريتيك، تصبري الامراض النفسيه ديال شي وحدين. خاصك المونتاج، خاصك ليه على الاقل 6 7 سوايع مونتاج شي حاجه زوينه. خاصك اش غنقول لك، هذا مكان بالنسبه للناس اللي بغاو يديروا اليوتيوب. واي خدمه راه فيها تماره، اي خدمه راه فيها مجهود، اي خدمه راه مجهود نفسي ومجهود سميتو مجهود نفسي. راه والله العين العظيم يعني راه حتى حاجه ماشي سهله. هذا مكان الله يسهل على كل واحد، واللي نيته المنيه هو اللي يربح، منيه هو اللي يربح. والانسان اللي صادق، والانسان اللي كيخدم بجديه وصادق لا مع نفسه ومع المتابعين ديالو هو اللي غيربح بطبيعه الحال. وكنقول لكم السلام عليكم، ونتشوفوا ان شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم.